السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أنا معكم دايما عبد اسطندلي في نشرة الأخبار على قناة نورمال تي في. الفيسبوك وسيلة تقدر تعيش فيها إمام، سلطان، رجل أعمال، شاعر، غني، président، إمام، كل شيء تقدر تعيش فيها كما تحب. على سبيل المثال البنات لما يحطوا statut، يعني تغريدة على الفيسبوك تاعهم، تشوف هذا الشيء. Quand le soleil se lève le matin. في الحقيقة مش كاين يما، مش كاين. فضيلة نوضي نوضي روحي على l'alimentation، جيبي الحليب اشربوا قهوة. دايما نروح انا يعني عيانة يما. عباك انت ماشي normal، قلت لك روحي شري حليب، روحي شري حليب بين نشربوا قهوة كحلة، وما تنسيش حمي خبز معاك. ها هيا صح. فضيلة فضيلة. العيشة في الفيسبوك كي من هاك، والعيشة في الحقيقة كي من هاك. الله يهديكم كما يقولوا أشقائنا المصريين، الله يخرب بيتكم مليتوا البلد. نقعدوا في الفيسبوك ومشتقاته، يعني السوشيال ميديا، les réseaux sociaux، السناب شات. السناب شات هو سبب عنوسة كثير من البنات. البنات هو اللي خلى الشباب يهرب من البنات. لماذا؟ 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 السؤال يبقى مطروح لمدة 3 سوايع وربع. تابعوا معنا هذا التقرير. تأمني بالعيد خويا. جامنك يا موحوش. ايه هاي علقت واحدة تعرف كي دايرة. يا لطيف، علقتها مرقبة تاعها. لا لا، علقتها دوك نفهمك، تا ما تعرفش. إيه؟ علقتها زعما دراقيتها. ايه درت لها la drogue zéro. عبد الله كونتاكتي تاعك شغل كاين حاجة اسمها سناب. ايه سناب شات يهضروا فيه الناس وكاع. ايه يهضروا يعني سناب شغل صالون، فيه طابلة، فيه الخزانة، فيه البيف، فيه الكراسي، فيه الزربية، فيه عمك، فيه كاع. عبد الله انت على بالك، انت على بالك. إيه؟ انت فاهمك. سناب ترسل لي تصاويرها. ايه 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 ايه. تعرف كي داير تصاوير؟ ياك عينيها vrai كبار. كتاب وجه للو. عبد الله عينيها هكا هكا كي القطة، شفارها، خدود، شوارب. نانسي عجرم. ايه نانسي، ايه ايه نانسي، ايه. تعرف شو دير نانسي؟ ايه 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 تبيع الفراولة في الحومة. نانسي. الحمد لله تغني هادي تشبالة vrai شابة. أنا براهيم ما أمنش باللي أنا غتولي عندي وحدة كيما هادي تموت عليا، تموت. نقول لك حاجة؟ ايه. غيك من les crédits تفليكسيلي. إيه تخدم بيرو طابع. الحمد لله. بصح غادي تشوفها غادي تقول لي موحوش خويا. ايه. style تاعك واعر. ما كاينش منها. ما كاش اللي عندها وحده كيفها. حاسبها عمروش. وين تبان معاك؟ حاسب ابو المرقه. غادي راه مالك. كاينه حبه في l'Algérie معايا انا. ايه خلاص اخويا. ايه ايه انت راك تستنى فيها ليه يا مسعود؟ انا باش تشوفها وقاسم، شوف اقسم لك بالله. ايه وتجي وتحكم لي معاها وغادي قاس، شوف باش تعرفني باللي vrai راجل. ايه غادي نقول لها عرفي صاحبي بصاحبتك باش يدير لها la drogue. ايه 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 فهمتك، نعلقها نعلقها تموت. واه. ايه ايه ايه. قلت لك واري كي راك؟ سلام اختي، سلام. حبوك هادو تاع مساكين هنا طلابات يتسولوا ما عندك صرف. وانا ما نفيتش مع الصرف والكواطر. واري كي راك؟ سلام اختي، عباك بلي انا هنايا بكري كنت imiter وليد dauphin. لا بيه. هيا كاع يعرفوني هادوك قلالي وانا كزوالي وكاع. ايه هيا قلالي كيما هادو وما كاع يعرفوني. صحيتي اختي الله يحفظك، سمحي لي سمحي لي. واري زوزو زبيدة نسيتني؟ عرفتني شو واقيلا راني شابه اليوم. اسمح لي خويا موحوش، بصح عندها صباع هذا كتاب اللومي ماجير قد هكا خويا، تقول مشطه تاع بكري. ما فهمتكش اختي، ما فهمتكش ما فهمتش. زوزو زبيدة تاع سناب شات. قالت لك تاع الصالون. لا لا. انت شكون؟ كيف نعرف زوزو زبيده لاني نقارع فيها، انت شكون اختي؟ انا هي زوزو، البارح باتي نحكو نسيتني، نسيتني. واري مالك؟ غادي على الشيطان. واري مالك، شوف la preuve ها. يرحم بابك، عندك les dos d'âne في لسانك، تقولي بايته تاكلي في كرموس نصارى، ماشي تهضري معاه. وراهم دوك الشوارم والخدود. رباط. ولسان هكا effet تاع كلب. انت بلا ما effet، انت بلا ال effet تاع الكلب، انت دايرك الكلب. بولدوغ، حاشا ولله. على اختي، على الاولاد، على كون وريتي لي الحقيقة تاعك، لا منا ودرتي لي تصاور تموديفي في روحك، انت دايرة هكا. اخويا حموحوش، هذه اللي تقولي بومبا ولا هذه دوك طرطق علينا، ماشي بومبا. انا لعبت بيها انايا. بصح على الاولى، على ما تحشميش، على تقولي لي بلي درتي لي تصاورك، انا كنت حاسبك دايرة هاك. شوف الزين كي داير. الزين هذا زين، راك دايرة كي كلب. روحوا خويا، روحوا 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 خويا، روح زيد شوف كاش صالون واحد اخر وزيد نافيكي على روحك تدروكي. بو عليك. زيدها وحده من عندي، نقصي صبع تاع بلومي هذاك راهو خارج كتر نتاع الصعده. ما على باليش بيت الصناب كاع كيما انا.